السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا و les clients تاعنا. Bon، كالعادة كاين ال solde غدوه ان شاء الله تاع tapis salon و tapis chambre. غدوه ان شاء الله المحل مفتوح بعد صلاة الجمعه. فردين هذيك، بارطاجيونا ال live الله يجازيكم. او كاين جديد، دخل جديد بقوه. بارطاجيونا غير ال live. drap فيتنام ودخل drap six pièces راهو دخل بقوه. مرحبا بكم. بارطاجيونا غير ال live الله يحفظكم. خليه يطلعوا. Bon، couvre-lit وزاد دخل اليوم. Couvre-lit هذا شباب بزاف مشان الله يبارك، سلعه شابه بزاف. هذا يا مشان ما شاء الله شباب، couvre-lit شباب بزاف. المهم كاينه سلعه ودخلت بقوة اليوم، دخلت البضاعة. Couette بلاصة راهي كاينه، couette une place راهي كاينه. Tapis salon solde كاين كمية محدودة. Chambre كاين بزاف، chambre بزاف. Tapis couloir كيف كيف هو دخل. Tapis couloir دخلوا كامل les motifs، دخل ثاني كيف كيف. Tapis couloir les couleurs كامل اللي تحبوهم كاين، ودخلوا كامل، دخلوا. اللي كان يحوس يجي غدوه ان شاء الله يصيب كلش. البضاعة راهي متوفرة بقوة. نبداو خير الدين، خليهم يطلعوا شوية. Tapis salon solde كاين كمية محدودة، Chambre اللي كاين بزاف. Bon نبداو. دخلتنا واسمو مخده تاع دخلت plaid. ال plaid راهو كاين شباب، شباب بزاف. دخل ال plaid هذايا كيف كيف جديد، سلعة كامل الله يبارك. هذا تشون صالون راهو كاين. مخدة تاع la fourrure lapin راهي كاينة، راهي كاينة شابة بزاف. بازينا لكم على البيضة، تحبوا البيضة انا جبنا لكم البيضة، عطينا رانا جبنا لكم البيضة. السلام عليكم، انا جيت عندكم حسن الاستقبال ما شاء الله، بارك الله فيك. غدوة ان شاء الله بعد صلاة الجمعة اختي، بعد صلاة الجمعة. هاي شابة بزاف هذه بال peau chamois. هذه عدتو وجد روحك ستة عشية. هاي البضاعة ما شاء الله، la fourrure شابة بزاف. هاي premier choix، هذه 140 mille للزوج، معمرة باش معمرة la fibre silicone. هاي fermeture invisible ما تبانش كامل، سلعة شابة بزاف. هكذا خويا تعيش. Tapis تاع الصالون شحال métrage؟ 180 82. نبداو خير الدين، عطينا باش نروحو. ابراهيم ويسنا Couvre-lit هذا، عطينا بضاعة. نبداو لهم بالزربية ولا باش نبداو؟ معليش دوك نروحو لهم بالزربية. Bon بسم الله. دخلنا parure de draps six pièces في ال gold وفي ال normal. فيتنام tissu فيتنام سومه وحده. ال gold كيف كيف تاع الريشة هذا شباب بزاف. في ال gold 240 six pièces في ال A وال B، زوج مخايد. افتح لهم هذا روح معليش على حساب la housse، وزوج مخايد على حساب ال drap. Cache-couette كاينه، ال cache-couette راهي كاينه. شحال métrage تاع الزربيه صالون؟ جاوبناك. الزربيه تاع 163 على 32 من فضلك كاين. Bon ها هي la finition حاجة شابه، شابه بزاف. هذه في ال gold tissu فيتنام حاجة ما شاء الله. فيه زوج مخايد هكا في الريشة، وزوج مخايد هذه des petits points، وفيه la housse. عطينا تشوف la housse خير الدين شده معاه six pièces. المهم qualité شابه فيتنام. في كاين ال gold وكاين normal. ال gold هذاك وعارفين شحال يدير 50 مليمتر. المهم سومه راهي عندنا سومه شابه. غدوه ان شاء الله كاين البضاعة كاين ال solde. مرحبا بكم. نعاودو نذكروكم بعنوان المحل بليده ولاد يعيش حي الجواجله في ظهر البوسطه في دار البريد. ها هي سلعه شابه. La housse هذه فيها 190 على 160 والارتفاع 25 هكا ياك. هاي سلعه شابه. La finition هاي من الداخل باش تشوفوا سلعه شابه بزاف، شابه ما شاء الله. كاينه 90,000 كاينه. دوك نوريوها لك. شبه تاع لاق في cache rideau. Bon، عطينا ال drap. هذا هي السعر تاعو 240، فيتنام gold، حاجة top، حاجة شابه بزاف. اللي داو علينا الفيتنام، tissu تاع الفيتنام، وما يجاوبوا. اخي، les couvre-lits اللي عندكم والسعر من فضلك. دوك نوريو لكم ان شاء الله، ماشي مشكل. هاي زيد عطينا تشوف les couleurs بلا ما تكمل تفتح. Bon، هام مخايد 4 pièces، ما 6 pièces، ربعة مخايد وزوج وال drap و la housse. Bon، كاين هذا شباب تاع الريشه، عطينا خير بيه نسيم. مازال كاين protège matelas، كاين protège matelas شباب. هذا شباب، سلعة ما شاء الله، الله يبارك، سلعة بضاعة ما يحول ما والو، حاجة شابة بزاف، qualité شباب. ال gris هذا في ال marbré ثاني الشباب. اعطينا زيد لنا شو ان شاء الله ناصر. المهم المحل مفتوح غدوه ان شاء الله بعد صلاة الجمعه، بعد صلاة الجمعه، صح. هاي زيد كاين البضاعه. المهم هام الالوان، les couleurs كامل شابين، صح. Bon، c'est bon، نروحوا لهم تاع ال sol تاع الزربيه. عطينا. Bon، زربيه chambre 180، صالون 260، هكا ياك خير الدين؟ هذه هي chambre 180 الف، 180، 180. défaut ات خفاف ها هم، كاين اللي فيهم défaut ات خفاف، كاين اللي ما فيهمش. هاي 180 الف والصالون 260. كاين صالون وجد لنا ورجلي لنا زرابه. طويط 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 ابراهيم. هذه شابه كيف كيف، هذه ورا ال défaut تاعها ليك فيك وانا خير دين جهتك، حاجة خفيفه. ها هي، صح. Bon، هذه هي 180 الف chambre، 260 صالون. الله يبارك، متمنيا نشري من عندكم دائما، تبعكم. الله يبارك، الله غالب البعد، ان شاء الله نبعثوا لك خويا. في العطلة نجي ان شاء الله نلقى هذا les draps. كاين drap كاين، مرحبا بك. هذه صالون هذه شحال؟ 260. هذه كيف كيف صالون، ها هذه صالون كبيرة، حاجة شابة. افتح شو خير الدين. هذه صالون دير 260 الف، فيها défaut. ها اصبر نوري ولا ال défaut باش ما يجيبش. ها هو ال défaut تاعها، شتي وراه، هذا هو ال défaut. السعر 260. زيت خير الدين. ها اطوي اطوي ابراهيم، اطوي بكا ما تلعب. شبع راحة، صح. هذه كيف كيف 260 صالون. ها ال défaut تاعها تحتها. C'est bon، دوكا نروحو لهم ال couvre-lit، صح. هذايا مازال ما جبناش، هذايا سومتو شابة، سومتو رخيصة ان شاء الله ندير لكم سومة solde فيه. هذا échantillon، المهم سومة مليحة، سومة solde. هذا ثاني ان شاء الله يدخل هذا بالك، ممكن السبت ممكن. المهم échantillon تكون سومة مليحة، سومة طرية، صح. عطينا ال plaid عمي، ال plaid هذايا 190 الف، فيه les couleurs خير الدين. هذا شباب بزاف، فيه الالوان، حط فمايا les couleurs كامل شابين، صح. عطينا السجادة، وين راهي السجادة اللي جبناها اليوم؟ السلعة الجديدة. خلاص كمل كمل ال plaid وما نروحو للسجاده. هاي عطينا البضاعة، السلعة ما شاء الله، الله يبارك، سلعه شابه بزاف. توصيل كاين. مرحبا ما محمد، بعث لنا جليل، رانا نستناو فيه. سلعة شابة بزاف، الألوان كامل 190 ألف، صح. عطينا السجادة. Bon، السجادة هذه كاين فيها بزاف les motifs، فيها بزاف les motifs. عطينا ال cacheté الألوان. فيها ال grenat، grenat زيد هذه الباج وريناها لهم البارح. ها même الالوان كامل شاب. عطينا هذه ال rose شابه تاع رايس، شابه بزاف. زين كاين هذه في ال brique شابه. زين كاين هذه سوما ما شاء الله، الله يبارك سلعه، الله يبارك. زين هذه شابه، هذه ما شاء الله سوما الله يبارك 80,000. هذه 80,000، 80,000. مرحبا بكم. عنوان المحل بليده ولادي حي الجواجله في ظهر البوسطه. كاينه هذه بارود درناه لهم. هذه شاب، هذه ديوها على راس. المهم 80,000. زيت اعطينا ال couvre-lit هذا 470، 470,000، 470. نقدر نجمع، ما عندناش versement، ما كاش. نتصل في الخاص من اجل الطلب. نعم كاين توصيل غردايه كاين. المهم هذا يا انا حاطيكم les photos تاعو شباب بزاف، راهو دخل. السعر تاعو 470، 470,000. C'est bon نتوما نعطيوها ال couloir couette راهي كاينه en place. مرحبا بكم. couvre-lit، couvre-lit 170,000 راهو كاين. هاتشو خير الدين نسيم هاتشو. ال tapis couloir راهو كاين، tapis couloir راهو متوفر. couvre-lit deux places كاين عندنا تاع 135,000 وعندنا هذا 170,000. تاع 150,000 deux places double face وبزوج مخايط، وهذا كيف كيف 170. المهم اللي تحب تاع 135 كاين و170 كاين. مرحبا بكم، بارك الله فيك اخي وفيك بارك الله. double face 3 pièces 170,000. Les couleurs عطينا les couleurs بلا ما تفتح ديه، على بالي غدوه نعياو طبيان. Bon كاين هذا خردين، عطينا شو صاحبي. كاين هذا زيت، كاين هذا يا راح، كاين هذا شباب ما شاء الله زيت، كاين هذاك c'est bon، كاين هذا ال rose فاني شباب. المهم فيه بزاف les couleurs. عطينا tapis couloir، عطينا هذا ال foncé شباب شباب كامل les couleurs فيه ربع. او كاين مفتوح الفيرساتيل معليش. عطينا شو هذاك و نسيم يعطينا شو. افتح. كاين بال rond وكاين وحده، اللي حبت بال rond كاين واللي حبت وحده. والله غير ما شاء الله، ربي يبارك يبارك فيك، شكرا جزيلا بارك الله فيك. كاين couette بلاصة ونص كاينه، هاهي بلاصة ونص راهي غير هي. هذايا وحده 190 270 بال rond. افتح فما خير الدين. ايوا سلعه ما شاء الله، الله يبارك. هذايا في ال foncé بزاف يحوسوا حاجة foncé، يحوسوا حاجة foncé على دراري باش ترفد وسخ. المهم هذا شباب foncé motif ويدور الله يبارك. كاين هذا فاني الميال، هذا فاني شباب بزاف، هذا فاني مشانا ورانا نجيبوه غير هو. كاين ال trois وال quatre وال cinq رانا جبنا لكم اليوم quantité كبيرة الله يبارك. مرحبا بكم. و qualité هذا qualité شابه بزاف. زين ال gris ثاني شباب. افتح راه درصة هاو الفوق جيبو. كاين بزاف les couleurs، المهم بازينا لكم على les couleurs اللي تحبوه. كاين هذا الفرساتشي ثاني شباب او داير حاله. هذا هذه كوليره بزاف شابه، كوليره بزاف شابه هذه. هاي خردين هذه راهي دايرة حاله هذه كوليره ما شاء الله. الفرساتشي marbré حاجة شابه. نعاودو نذكركم عنوان المحل بليده ولادي يعيش حي الجواجله في ظهر البوسطه. مرحبا بكم، انا فاتحين غدوه ان شاء الله بعد صلاة الجمعة. كوفيرطات كيف كيف كاين تاع 300,000، كاين بزاف les modèles تاع كوفيرطات. مرحبا بكم. Tapis salle de bain كيف كيف راهو كاين tapis salle de bain و tapis cuisine تاع 75,000 3 pièces او كاين. هذايا 3 pièces les motifs كامل شابين فيه. عطينا شوف خير الدين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هاي السلعة ما شاء الله الله يبارك. ريقل ريقل خير الدين، عطينهم البيضة. هاي السلعة ما شاء الله. مرحبا بكم. Tapis كوزينه. زين كاين هذا شباب كيف c'est bon خير الدين. هذايا ها شباب ايوا باش ما نبداوش غدوه. زين tapis كوزينه راهو كاين كيف كيف تاع 75,000 راهو كاين. المهم كاين الجديد، couverture كيف كيف راهي كاينه، السلعة راهي بقوة. مرحبا بكم غدوه ان شاء الله، وكاين ال solde ورانا فاتحين بعد صلاة الجمعة، بعد صلاة الجمعة. Couette deux places ال une place راهم كاينين بقوة كيف كيف. مرحبا بكم. سلام. انا لحقت ممكن تعاود واش كاين جديد من قبل؟ كاين زرابه solde salon chambre، هذوما صالون 260، chambre 180,000 صح. Paire de draps 240، هذه لحقت ال retard. Couette بلاصة ونص كاين. Bon عندنا هذوما كيف كيف drap حاجة شابه بزاف 240. المهم انا عاودي دخلي la page وشوفي كامل واش كاين. بارك الله فيكم والسلام عليكم.